محافظة سلفيت، بتمنى إنهم يفتحوا لنا الإغاثة الإنسانية لكي عشان يلبوا لنا الأكل والشرب. اسمي آية من محافظة جنين. بتمنى إنهم يفتحوا الإغاثة لأنهم ساعدونا كتير، بالأخص أنا بنوا لي بيت إلي ولإخواتي، يا رب الفرج.